بسم الله، نشوفوا النحل ديال سي يونس. اللهم اللهم بارك. بارك، بسم الله. الصندوق مصدي. هذا شوية ولكن مليح مليح غيكون ان شاء الله. شوفوا واش فيه شي عسيله، واش فيه شي couvain. بسم الله. سير على الله، couvain كاين تبارك. كاين ال couvain، شوية د العسل دايرة به ال couvain، العسل غالبه شويه، ولكن على العموم مزيان في هذا الوقت يكون هكا. ما يوسعش، من الاحسن يوسع في شهر 12 حسب ما يوسع دابا. ارتاح شويه. خصها ترتاح، كتعجبني ترتاح. couvain هذا دابا راه كيخرج هذاك ال couvain، هذاك راه كيخرج هذاك. شتيه؟ راك حال. واللي كتخرج كتعمر couvain. ها هي كتخرج، هذا كامل واحد يومين ما يبقى حتى حاجه. تبارك الله. وهذوك الاخرين راه فيهم بلاصه. المهم جوج ديال ال couvain راه مزيان، جوج ديال ال couvain غيخرجوا يغطيونا عاوتاني هاد جوج كوادر، وغتبقى في بلاصتها، وملي غتحس بالنهار تزاد شوية غادا توسع. اللهم بارك. سير فوت واحد.